السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم في حصة جديدة على قناتي. اليوم غنقدم لكم درس ديال لا كونجوغيزون اللي كنسميوه باللغة العربية الصرف والتحويل. هاد المادة اللي بزاف تيلقاو فيها صعوبة. علاش؟ لأنك تختلط عليهم الأمور، وربما ما استوعبوش هاد الماده من البدايات ديالها، حيت في التدريس ديال هاد الماده كنبداوها بمراحل. اذا ملي كتفوتك شي مرحله وكتكون المرحله اللي قبل منها ما شديتيهاش مزيان كتلقى صعوبه. اليوم غنطرق لكم على 3 نقاط الاساسيه ديال هاد الماده اللي لازم نضبطها باش نتجاوز الصعوبات ديال هذه الماده، وهي في الحقيقه الى عرفناها ما غاديش نلقاو صعوبه ابدا. لا كونجوغيزون اون فرونسي، لا كونجوغيزون فرونسي ديال لا ماتيير ديال الفرونسي. اول حاجه ما عندناش الجمع، ما عندناش المثنى، يعني عندنا المفرد والجمع. يعني راه اسهل من اللغه العربيه. اللغه العربيه تبارك الله اغنى من اغنى اللغات، اصعبها. اذا غنبداو لا كونجوغيزون. اول حاجه هما 3 النقاط الاساسيه اللي خاصني نعرفها. اول حاجه هما لي برونون بيرسونيل اللي هما ضمائر الفاعل اللي خاصني نعرفهم. هما الافعال، لي برونون بيرسونيل ضمائر الفاعل. ثاني حاجه هي لي جروب دو فيرب، هي انواع الافعال ولا اقسام الافعال. والنقطه الثالثه هي لو طون دو لا كونجوغيزون، هي ازمنه تصريف الفعل. خاصني نعرف هادو بثلاثه ونربطهم مع بعضهم، هما اللي كيعطوني التصريف الصحيح ديال الفعل. اذا مثلا كان عندي لو برونون بيرسونيل انا، وعندي ان فيرب ديال البروميي جروب اللي خصني نكون ضابط القواعد ديالو، وعندي ان طون اللي انا كنعرفه، اذا غنصرف التصريف وغادي يكون صحيح. اذا تبعوا معايا الفيديو حتى للاخير ان شاء الله، وغنشرح لكم هاد النقط بثلاثه وغنرجع عليهم بالتفصيل في فيديوهات لاحقه ان شاء الله. الا كنتي اول مره كتشوف القناه ما تنساش دير اشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد، وشارك القناه مع الاصدقاء ديالك لتعم الفائده. مرحبا بكم. الوغ كيف ما قلت لكم هنا عندنا لي برونون بيرسونيل. لي برونون بيرسونيل هما ضمائر الفاعل. اذا عندنا لو سينغوليي و لو بلوريال. لو سينغوليي هما المفرد ولو بلوريال هو الجمع. اذا غنشوفوا هنايا لي برونون بيرسونيل سينغوليي وشكون كيقابلهم في البلوريال. اذا جو هي انا، ونو هي نحن. انا ملي كنكون بوحدي جو دي جو، وملي كنكون مع الجماعه انا ومعايا الجماعه كنقول نو نحن. عندنا هنا لو برونون بيرسونيل tu، عندنا tu وانت، tu انت. وفي الجمع ديالها هي vous انتم، يعني ما كنكونش انا وسطهم. شفتوا الصوره؟ الطفل il montre avec son doigt tu، يعني اشير الى احد نقول له انت. وفي الجمع كنقول لهم vous. دائما انا ما داخلش وسط هذوك الجماعه ديال vous. عندنا لو برونون بيرسونيل il c'est un masculin singulier، يعني هو شفتوا البنيتات بجوج كيشيروا للطفل، يعني الولد اللي الوسط ديالهم il، والمجموعه الاخرى il avec s، هي مجموعه ديال الذكور il avec s للغائب il هو،
il avec s هم. هنا ال هي على البنت الغائبة بالمفرد ال. في الجماعة ولا الجمع كنقول ال avec s هن. ال avec deux l e هي. ال avec s هن. وكيف ما تنعرفوا بطبيعة الحال فيما كنغيروا البرونون بيرسونيل كنتغير معاه بزاف الامور على مستوى الفعل، تصريف الفعل كيتغير. كنغيروا الفاعل كيتغير حتى الفعل. الوغ في هذا الجزء غندوزو لي 3 groupes de verbes. En français, il existe 3 groupes de verbes. Le premier groupe يعني هو النوع الأول من الأفعال. Ce sont les verbes qui se terminent en ER à l'infinitif. بحال manger, chanter, parler. وهاد les verbes sauf le verbe aller. يعني كاع les verbes اللي عندهم ER à la fin sont du verbe du premier groupe sauf le verbe aller. Le verbe aller ماشي من le premier groupe. ماشي من le premier groupe. Le verbe aller بوحديتو. Et les autres verbes كلهم اللي عندهم ER à l'infinitif sont du verbe du premier groupe. وهاد les verbes du premier groupe sont du verbe régulier. علاش كنقولوا مع régulier؟ عندهم قاعدة وحدة، يعني ساهلين في الحفظ ديالها. ملي كنحفظ القاعدة كنطبقها على جميع الأفعال في جميع الأزمنة. Les verbes du premier groupe sont du verbe régulier. Deuxième groupe حتى هو c'est un groupe régulier. إذا شنو هما les verbes ديال deuxième groupe؟ Les verbes du deuxième groupe sont des verbes qui se terminent en IR à l'infinitif et qui font ils sont مع le pronom personnel nous et vous et il avec s في le présent de l'indicatif. Par exemple, le verbe finir. Finir ملي كنقول avec le pronom personnel nous, je dis nous finissons. Le verbe choisir حتى هو كنقول nous choisissons. Le verbe agir كنقول nous agissons. Le verbe réussir كنقول nous réussissons. هادو ce sont les verbes du 12e groupe. حتى هما ce sont des verbes réguliers. régulier علاش؟ حيت نفس القاعدة كتمشي على جميع الأفعال في جميع الأزمنة، يعني سواء الباسي بريزون لو فيتور كلهم كتمشي عليهم نفس القاعدة على الأفعال. donc les verbes du premier groupe et du deuxième groupe ce sont des verbes réguliers. كي كنحفظهم كنحفظ القاعدة كنطبقها مع التمارين et tout مع les exercices ديالي في les applications ديالي في quand je veux parler j'utilise des temps corrects et des formes correctes du verbe. عندنا دابا غنمشيو لي verbe troisième groupe. alors هاد الجروب هذا c'est un groupe irrégulier، يعني الأفعال نفس الفعل prend plusieurs formes كيتبدلوا. ما ينفعنا مع هاد التروازيام جروب حتى هو الا الحفظ، والكونجوغيزون كله حفظ. يكفي انني كنحفظ القواعد الاولى وكيسهل عليا الامر باش نطبقها مع جميع الافعال وجميع الضمائر avec tous les temps. اذا هنا لي فيرب تروازيام جروب سون دي فيرب اون اللي عندهم في الانفينيتيف ديالهم اي ار. الانفينيتيف هي لا فورم اللي كنلقى عليها الفعل اول مره، يعني بدون تصريف، هذاك هو l'infinitif. Alors les verbes troisième groupe sont du verbe en IR, voir, RE, aller. شفتوا le verbe aller واخا سالب ER c'est un verbe du troisième groupe. Par exemple هنا كنشوفوا le verbe venir شفتوا عنده IR ولكن c'est un verbe irrégulier ديال troisième groupe، حيت ملي كنقول nous je dis pas ما كنقولش nous finissons nous venissons.
Je dis pas le venissant, non. كنقول je viens, tu viens, il vient, nous venons. Donc c'est un verbe irrégulier. هذه هي القاعدة ديال les 3 groupes du verbe. الآن وصلنا للنقطة ديال لو طون دو فيرب، وهي نقطة مهمة ولازم ننتبهوا لها. هنا جبت لكم الصورة، جبت لكم لي زيماج معبرة باش تفهموا أكثر. عندنا لو باسي اللي هو الماضي، ولو بريزون اللي هو لو طون اكتويل اللي هو الحاضر، اي لو فوتور هو المستقبل. شفتوا انا طفل صغير رضيع في الماضي، الان هي فتاة جميلة كتجري وكتلعب يعني كل حيوية، وفي المستقبل يعني غتكون شيء يعني السن في كبر السن كتكون لي عجوز. هذا هو لو طون دو فيرب، يعني الباسي هو الماضي، لو بريزون هو الحاضر، اي لو فوتور هو المستقبل. هنا باش كنعرف هاد لو طون هذا كتكون في الجمل في التعابير، ولا بغيت نعبر على شي حاجه دازت غنستعمل ان طون دو باسي. كاين العبارات كتكون في النص ولا في تكون في النص ولا في الكلام كنستعملها، كنقول ايير، اوتروفوا، اوبارافون. هادو عبارات ديال الماضي. لو بريزون هو aujourd'hui en ce moment. Et le futur هو plus tard, des choses qui vont se produire dans l'avenir, demain. يعني أشياء اللي غتوقع في المستقبل. هذا هو لو طون دو فيرب. دونك قبل ما نتصرف أي فعل خاصني نلتزم بهاد الأمور 3 يكونوا عندي في دماغي. يعني لي برونون بيرسونيل، السوجي، نشوف السوجي شنو هو، ونعرف لو فيرب ديالي à quel groupe il appartient، ونعرف لو طون دو فيرب، لو طون اللي غنصرف فيه الفعل ديالي. هذه هي لا كونجوغاسيون. نتمنى نكون وضحت لكم شي شويه هاد الماده هذه، وحيدت عليكم اللبس اللي كيجي الناس بزاف كيجيهم صعيب. انا كنهضر على التلاميذ لانه موجه للتلاميذ، وحتى الاباء. دائما انا كنقول هذا درس للتلاميذ الصغار وتذكير للكبار. وحد سعيد وبالتوفيق ان شاء الله للجميع.